لو عايز تعرف ازاي تظبط الهاف تون في تصميماتك عشان عمليات الطباعة فيما بعد وفصل الألوان، خليك معانا وإن شاء الله في الفيديو ده هنبين كل الأمور اللي ممكن نحتاج نعرفها عن الهاف تون والشبكيات المختلفة والمتنوعة في مجال الطباعة، وتحديدا في مجال طباعة المنسوجات. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضراتكم جميعا مرة تانية. معاكم دكتور محمد عفيفي، موضوع جديد من موضوعات الكمبيوتر جرافيك. هنتكلم في البداية عن مجموعة من المعلومات البسيطة اللي ممكن تساعدني في إني أظبط الشبكيات بتاعتي في مجال طباعة المنسوجات. إزاي أعمل هاف تون وأظبط درجاته وأظبط القيم بتاعته هنشوف. كنا قلنا قبل كده في فيديو سابق ان انا لازم احسب الحد الاقصى لطول مزيج اللون. ويتحسب ازاي الحد الاقصى لطول مزيج اللون دوت؟ احنا عندنا لو فرضنا ان عندي عدد من الالوان، اللون 2 3 4 5 6، وانا المفروض عايز اعمل فيه تدرجات. يعني لو فرضنا مثلا ان عندي حتى الوان البروسيس كولر العادية اللي هي الصيان واليلو والماجنتا والبلاك، لو قلنا ان الصيان عندي انا بادئ في تدريج لون باللون الصيان على التصميم بتاعي من 20% إلى 70%، وبادئ تدريج آخر على اللون الماجنتا من 20 إلى 30، وبادئ لون آخر التدريج اللي عندي في اليلو مثلا بستخدم درجات تدرج من 10% إلى 100%، وفي الأسود ما بستخدمش تدرج خالص. شوف، المفترض ان انا اعرف النسبة المئوية للمزيج او مزيج اللون اللي هو التدرج اللوني يعني اللي انا بستخدمه في التصميم بتاعي. فمن المفترض اني بقول اني ببحث عن اكتر لون فيه تفاوت في المزيج اللوني، بمعنى ان الثلاث الوان اللي انا اتكلمت عليهم وقلت ان هم فيهم تدرج لوني، من المفترض ان انا اشوف اعلى فارق ما بين بداية ونهاية التدرج اللوني هتكون كام. يعني لو فرضنا مثلا ان انا كان عندي الاسود مثلا في تدريج لون، تدريج اللون كان بادئ من 20% الى 100%، كان الفارق بين 20 وال100% هو اعلى فارق في الالوان اللي فيها تدريجات بالكامل داخل التصميم. اذا انا بتعامل مع اللون دوت وابتدي اخد قياساتي على اساسه، لان بقيه الالوان المفروض ان النسبه المئويه في التدرج الموجود ما بينها هتكون اقل من النسبه المئويه اللي موجوده في اللون بتاعنا اللي هو اللون الاسود. ايه اللي انا بعمله؟ انا عايز اعرف انا اقدر ادرج اللون دوت على مسافه قد ايه في التصميم بتاعي، ياخد مسافه قد ايه عشان ادرج من 20 ل 100% من اللون الاسود. في طبعا معادلات احنا بنستخدمها، والمعادلة دي هي المفروض انها عدد الخطوات بتاعتنا. اقصى عدد تدرج انا ممكن اطلعه من لون للتاني هو التدرجات الرمادية اللي من 0 ل 256. يعني هما 256 درجة رمادي مختلفة ممكن استخدمهم في عمل الهاف تون بتاعي او التدرجات اللونية في التصميم الطباعي. ال 256 لون دولت انا ممكن استخدمهم لما يكون عندي مستويات الرمادي 256 ويكون الفارق ما بين اللون اللي فيه تدرج اعلى نسبة واقل نسبة يكون الفارق 100%، عشان في الاخر يديني 256 لون. زي ما احنا شايفين في الجدول اللي قدامنا ده هيبين لي ان عدد الخطوات الموصى بها 256 دي اعلى حاجة انا ممكن اعملها في التدرجات اللونية. يعني اعلى شبكية ممكن اعملها هي 256. لما تستخدم ال 256 ده هو بيقول لحضرتك انك ما تقدرش تدرج ال 256 لون دولت الا على 19.5 سنتيمتر. طبعا القيمة بتاعت سنتيمتر هو بيعادلها طبعا بالبوصة قيمتها قد ايه وبالنقاط قيمتها قد ايه. الجزئية دي طبعا جزئية استرشادية، احنا طبعا ما بنشغلش بالنا بيها ونقعد نفكر ونحسب والكلام ده. انا ما بقعدش احسب ولا استخدم المعادلة في الحساب ولا الكلام ده كله. انا بشوف اللون اللي موجود عندي التدريج بتاعي من 20 ل 30% او من 20 ل 70% او من 20 ل 90%. اذا اعلى تدريج فيهم هو اللي انا باخده وابتدي احسب عليه قياساتي.
اذا حسبت القياسات عندي ولقيت التدريج دوت بيتدرج على مسافة حوالي مثلا 7 سنتي، فابتدي اشوف انا دلوقتي عند ال7 سنتي هنا الجدول الاسترشادي بتاعي بيقول لي عند ال7.5 سنتي انت تقدر تحط اقصى عدد من النقاط او اقصى عدد من السطور او اقصى رقم للشبكية. الفريكوانسي بتاعك اقصى حاجة ممكن تستخدم 100 خطوة عشان تعمل التدرجات بتاعتك دي. طيب ما ينفعش طبعا انا بقى اكون بدرج لون على مسافة 7 أو 6/10 وابتدي استخدم رقم اعلى من 100. هو بيقول لي اعلى حاجة ممكن تستخدمها 100. كل الارقام دي ارقام استرشادية، في الاخير انت اللي بتشتغل في الفيلد نفسه، وانت اللي بتتعامل مع الطباعين ومع الاشخاص اللي بيعملوا في التصوير، والكمان اللي بيطبع لك الافلام وما الى ذلك، واللي بيستخدمها بعد كده في التصوير، سواء كان بيصورها على زنكات او بيصورها على شابلونات او في طباعة السلك سكرين. انا طبعا ببتدي اخد منه المعلومات والبيانات. على هذا الاساس لو كان عندي ملف جديد اجرب بس عليه كده، احاول افتح ملف جديد، ملف طباعي عادي. لو كان عندي مساحة معينة ولنفرض مثلا مساحة زي كده، دي مساحة هرسم فيها ورقة شجر. المساحة دي اللي قدامي المفروض ان هعمل فيها تدريج من لون للتاني. زي ما احنا شايفين انا بدأت هنا من 100% للزيرو. هل ممكن اظبط التدريج ده؟ لو دخلنا هنا عندي هنا اللون بتاعي، اضغط على اللون بتاعي، هنا هستخدم بلاك وليكن 80%، وهنا اللون بتاعنا هيكون عبارة عن بلاك برضو ولكن كله زيرو عندي. هستخدم هنا بلاك 20% مثلا. اوكي، ادي التدريج عندي. يبقى انا كده متأكد ان التدريج بدايته 80% اسود ونهايته 20% اسود، هو اللي بيديني تدرج الرمادي اللي موجود قدامي ده. لو عملت اوكي وبدأت اسحب من اول هنا لحد هنا كده، يبقى التدريج اللي موجود عندي ده من 80 الى 20%. طبعا انا ما بنصحش كمان يعني نبدأ من عند 100%، لان 100% ممكن يديني هنا جزئية كده تكون مصمتة تماما باللون الاسود وتعمل بقعة ما تدينيش تدرج معقول في الطباعة. المهم عندي المسافة اللي موجودة عندي دي قد ايه. طبعا احنا لو قدرنا نستخدم المسطرة اللي موجودة هنا، طبعا لازم افتح البانل الخاصة بالانفو. هنا نقدر لو بدأنا من النقطة دي ومشينا في الاتجاه ده كده، هيبتدي يديني قياس اللينس بتاعي 14 و29. 14 و29 ايه؟ 14 و29 طبعا انا بتأكد ان الوحدات القياس بتاعتي هنا بالسنتيمتر، يبقى هنا 14 و29 سنتيمتر. لو رجعنا عند الملف الاسترشادي اللي احنا قلنا عليه هنا كده 14 و9 يعني تقريبا هنا اهو، يبقى انا عندي متاح دلوقتي اني استخدم لحد كام؟ لحد 210 خطوة في التدريج ده. يبقى اقدر اعمل فريكوانسي لحد 210. لكن طبعا دوت بيعتمد على الشبكية اللي انا بستخدمها، وبيعتمد كمان على الحرير اللي انا بستخدمه او وسيلة الطباعة اللي انا هستخدمها. فطبعا احنا عندنا في طباعة المنسوجات ما بنستخدمش الارقام الكبيرة اوي دي، لكن احنا بنستخدم ارقام اقل من كده بكتير. يبقى بكل بساطة انا بس ادرج. انا طبعا عملت 20 ل 80 دي يعني نسبة كده ارتجالية، لكن طبعا انا ممكن اغير النسبة زي ما انا عايز. انا قصدت بس اقول ايه، ان انا هعتبر ان التدريج اللي انا عملته ده هو اكبر فارق في التدرج ما بين اللونين اللي انا بدرج بيهم على التصميم بتاعي. طبعا بيفضل كمان ان انت لو بتستخدم تدريج لاكتر من لون انك تخلي لون منهم سوليد واللون التاني يكون هو اللي فيه تدريج اللي يتحرك عليه، عشان ما يكونش فيه تداخل في اللونين مع بعض. او لو انت حبيت انك تعمل كمان تدرج اخر تدخل لونين في بعض، يبقى هنا لازم تغير زاوية الشبكية بتاعتك، لازم تغير زاوية النقاط بتاعتك بتاعت الشبكية، ما تخليش الاتنين في نفس الزاوية بالظبط. حاول تغير قيمة الزوايا بتاعت الشبكيات اللي موجودة عندك. وكنا قلنا برضو قبل كده في شريحة من الشرائح اللي احنا اتكلمنا عنها، احنا قلنا هنا لو انا بستخدم اكتر من لون، لو في تدرجات لاكتر من لون وهيركبوا كلهم على بعض، ممكن مثلا استخدم في الصيان تدرج بزاوية ميل 15، وفي الماجنتا استخدم شبكية بزاوية ميل 75، وفي اليلو استخدم زاوية 0، وفي البلاك استخدم 45، وهكذا. يبقى انا بحاول اغير الزوايا. امتى بغير انا الزوايا او هكون في احتياج لتغيير الزوايا دي؟ اذا كان اللونين بيركبوا على بعض او بينزلوا مع بعض عشان يكونوا صورة كاملة، زي ما احنا بنشوف في البروسيس كولر لما بنيجي نطبع على الورق وعلى الجلد وعلى البلاستيك والخامات الاخرى المختلفة اللي بنستخدم فيها الاحبار. نرجع تاني للفوتوشوب. احنا دلوقتي عملنا تدريج، ممكن اعمل كنترول دي. حاجة مهمة جدا بقى، ادي التدرج انت عملته عادي جدا بالرمادي.
الملف بتاعك المود بتاعه كان ايه؟ المود بتاع الملف بتاعي من المفترض ان هو RGB. هقول لحضرتك عشان تحول دوت لنقاط شبكية لازم تحول المود لجراي سكيل. لما نحول لجراي سكيل هنجد ان لا شيء حصل، مفيش اي حاجة حصلت. عايز بقى انت تحول ده الى نقاط، هتروح على ايمج تاني وتدخل على المود وتختار منها بيت ماب، ومن البيت ماب هنا هتخلي الاوتبوت بتاعك هو الريزوليوشن بتاع الملف. الاوتبوت لازم يكون هو نفس الريزوليوشن بتاع الملف، ما تغيرش فيه حاجة. وطبعا ما تحاولش تقلل الريزوليوشن بتاعك عن كده عشان ما يبقاش فيه اي مشكله. هنا بيقول لحضرتك الميثودز بتاعتك اللي انت او الطريقه اللي انت هتستخدمها. اختار من هنا، ممكن تستخدم باترن دايزر، ممكن تستخدم 50% threshold، ممكن تستخدم diffusion دايزر، هاف تون، كاستم باترن. طبعا احنا بنتكلم على هاف تون سكرين. اعمل اوكي. لما تستخدم الفريكوانسي بتاعتك هنا ابتدي حط الدرجات اللي احنا بنتكلم عليها. احنا قلنا ممكن نحط في التدريج اللي احنا عملناه ده لحد 210، مش لازم تحط اقصى عدد. هو بيقول لك ده اقصى عدد انت تحطه، لكن انت ممكن تحط اقل من كده. يعني انت المفروض انك تحط رقم اقل من الايه الحد الاقصى اللي هو مديهوني. فانا لو فرضت مثلا انا كتبت هنا 200، طبعا هو هنا ما بيقوليش بقى بيكسل بير انش، هو بيقول لي لاينز بالانش، وده احنا كنا اتكلمنا فيه في الفيديو السابق اللي اتكلمنا عن الاحتياطات اللي احنا بنستخدمها او عن الوصايا اللي احنا بنتبعها في فصل الالوان. الزاويه بتاعتك 45، وزي ما قلت لحضراتكم لو كان عندي اكتر من لون انا بعمل له تدرج وراكبين الالوان دي مع بعضها او في تراكب بينهم وبين بعض في نفس المساحه، يبقى انا هخلي كل لون منهم ليه انجل مختلفه. كمان الشيب بتاع النقطه او شكل النقطه نفسها ممكن يبقى دايموند، وممكن يبقى إليبس، وممكن يبقى راوند، وممكن يبقى لاين، وممكن يبقى سكوير، وهكذا في أشكال مختلفة. احنا في العادة بنعتمد على الراوند أو بنستخدم الراوند. ممكن نعمل دلوقتي أوكي. إيه اللي حصل؟ طبعا مش باين تقريبا شيء. لما نكبر قوي كده هيبتدي يبان عندي إن بدأ يكون في تدرج زي ما احنا شايفين كده. التدرج دوت اتحول إلى نقاط بدل ما كان التدرج سموز ومندمج مع بعضه. يبقى النقاط دي هي اللي هتطلع لي الشبكيه بتاعتي. طبعا احنا شايفين ان النقاط دي دقيقه جدا. ليه؟ لان انا عامل شبكيه 200، و200 دي حاجه كبيره جدا. وزي ما قلت لحضراتكم ممكن نستعملها مع الشبكيات اللي بنستخدمها في طباعه الورق مثلا في البروسيس كولر. طيب هعمل كنترول زد. انا عملت تراجع، ولما نروح هنا كده ادي التدرج بتاعي يا جماعه اللي المفروض ان اتحول من شويه. لما عملت كونفيرت بتاعي للبيت ماب اتحول الى نقاط. هو نفس التدرج دوت. انا هحاول ارجع تاني ايمج مود، نعيد تاني الخطوات. الخطوه الاولى ان الملف بتاعي كان RGB وانا بشتغل عليه عادي، وممكن كمان لو انا حابب اني اخليه جراي سكيل من الاول مفيش مشكله. بعد كده بحوله للجراي سكيل، اذا ما كانش جراي سكيل بحوله للجراي سكيل. تالت خطوة اني بحوله بعد كده للبيت ماب، وانا بحول بقى للبيت ماب ببتدي اظبط الاوتبوت بتاعي هو نفس الريزوليوشن القوي بتاعنا او الريزوليوشن العالي بتاعنا، عشان ما يبقاش فيه فقد في البيانات خالص ولا اي مشكلة في الجودة بتاعة الافلام بتاعتنا. هنستخدم هاف تون سكرين. هعمل اوكي، والمرة دي بدل 200 دي لو حطينا مثلا 50 ونجرب. اصبحت النقاط زي ما احنا شايفين اخشن من الاول. تدريج ناعم اهو، لكن النقطة بتاعتي هي اللي اصبحت سميكة اكتر من المرة اللي فاتت. السمك بتاع النقطة نفسها اصبح اكبر. طيب نعمل تاني تراجع، كنترول زد، نخش تاني ونعيد نفس الطريقة تاني. والمرة الجاية انا هحاول اقلل اكتر، بدل 50 هخليها وليكن مثلا 30. هنا اصبحت الرؤية اوضح بكتير. التدرج باين عندي اهو موجود، والهاف تون موجود معايا هنا. لو تلاحظوا بقى معايا عشان انا ما استخدمتش 100% من البلاك، لا يزال في هنا تدرج في المساحة اللي موجودة على الطرف، ما طلعتش مساحة مصمتة باللون الاسود. لو كنت عملتها 100% كانت غالبا دي هتطلع مساحة مصمتة باللون الاسود. تقدر تجرب اكتر من نوع، تقدر تجرب اكتر من نوع من انواع الشبكيات، بمعنى ان انا اقدر احط لنفسي متغيرات. المتغير اللي هيكون عندي هو الفريكوانسي، والمتغير دوت انا هقول مرة هعمله مثلا 20، مرة هعمله 30، مرة هعمله 40، مرة هعمله 50، مرة هعمله 80، مرة هعمله 100. حط بعض المتغيرات وكل مرة جرب، وكل ما تجرب احفظ الملف بتاعك
ولما تحفظ مجموعة الملفات دي تقدر تروح تطبعهم، ولما تطبعهم تقدر تقارن ما بينهم، وبعدين كمان تقدر تعرضهم على فني التصوير اللي موجود اللي بيشتغل بعدك عشان يقدر يقرر أي هذه الشبكات بأي رقم هي دي اللي تكون مناسبة بالنسبة له في التصوير على النوع المعين من السكرين اللي هو بيشتغل عليه أو من الشبكية اللي بيشتغل عليها، سواء كانت في الروتر سكرين أو في الفلات بيت سكرين أو حتى في الشابلونات المسطحة اليدوية اللي احنا بنستخدمها في العادة. يبقى تاني كنترول زد، كل مرة اعمل كنترول زد، روح على ايمج، هات المود، اختار البيت ماب، كمل عادي جدا، غير الرقم دوت الفريكوانسي، بدل ما هو 20 خليه 30 خليه 10، جرب كل الارقام اللي انت عايزها. لكن طبعا من واقع التجربة بتاعتنا في مجال طباعة المنسوجات احنا غالبا بنستخدم فريكوانسي بتبقى حوالي مثلا 40 او 35، ممكن 30، ممكن 45، يعني بقدر الامكان انا ما بحاولش ازود عن كده. احنا عندنا المسام اللي موجودة في القماش لو كانت الشبكية بتاعتي خشنة فبرضه هيديني تدريج معقول جدا ومش هيبقى فيه اي مشكلة، على عكس طبعا طباعة الورق اللي هي ممكن تحتاج اني احط شبكيات اعلى من كده بكتير. وبستخدم كمان حرير في الشابلونات بتاعتي اعلى من 120، ما بستخدمش حرير اقل من 120. واحنا طبعا في طباعة المنسوجات حضراتكم تعلموا ان احنا ما بنستخدمش اصلا حرير 100 ده كمان، ولا يمكن 90 ولا 70. ده بنستخدمه في حاجات بسيطة جدا لما نكون بعمل بقى صور فوتوغرافية عايز اطبعها على منسوج او على قماش، ممكن استخدم فيها حرير مثلا 70. لكن كمان احنا بنستخدم حرير اقل من كده. يمكن الشاشات الحريرية او الشاشات المعدنية الخاصة بالطباعة على ماكينات الروتر سكرين بيكون الميشز بتاعتها بتكون 90 احيانا وبتكون 60. طبعا زي ما قلت لحضراتكم احنا الكلام ده كله والقيم دي مين اللي هيقرر ان هي مناسبة؟ زي ما قلت لحضراتكم بالتجربة، لازم اجري بعض التجارب على الشبكيات دي قبل ما اشتغل، وابتدي اشوف على الطبيعة لما ننفذها، وكمان في قسم مثلا المرياجات او في قسم العينات اجرب كمان نفس الشبكية عشان ابتدي اطلع عينة مبدئية او بروتوتايب اقدر ابص عليه واشوف هو ملائم ولا محتاج الشبكية دي تبقى خشنة اكتر، يعني ازود الخشونة بتاعتها من خلال ان انا اقلل الفريكوانسي، ولا محتاج ان انا انعمها اكتر يعني ازود قيمة الفريكوانسي اللي موجودة هنا. القيمة بتاعت الفريكوانسي لما بتزيد ده معناه ان عدد النقاط بتزيد وبالتالي المسافات البينية لما بينها بتقل، ولما قيمة الفريكوانسي دي بتقل ده معناه ان المسافات البينية بين النقاط بتزيد وكمان النقاط نفسها بتكبر معايا. يبقى ناخد بالنا من المعيار ده لانه مهم جدا. طبعا الزاوية بتاعتي احنا كنا شغالين عليها 45، لو عملنا دلوقتي مثلا زاوية 0 وقلت له اوكي، لما نقرب كده هنبص نلاقي النقاط بتاعتي ما هياش مايلة بأي زاوية، كلها متعامدة على بعضها زي ما احنا شايفين. يبقى الزاوية دي برضو لازم ناخد بالنا منها، مهمة جدا لازم نضعها في الاعتبار. ممكن اكمل تاني اغير الزاوية بتاعتي اذا كنت انا هعمل تدرج في لون تاني خالص، يعني ورقة الشجر دي متدرجة مثلا من الاخضر للاصفر، يبقى انا كده بنزل اصفر وبنزل مثلا اخضر والاتنين بيتراكبوا مع بعض. الا اني زي ما قلت لحضراتكم برضو بفضل في طباعة المنسوجات لما نيجي نشتغل ان احنا ننزل لون منهم سوليد كامل واخلي اللون التاني هو اللي ينزل فوق بالتدريج، مش لازم انا اعمل تدريج داخل في تدريج تاني يبقى في تداخل مع بعضه، ممكن يطلع النتيجة مش مظبوطة او مش محسوبة. بشوف من واقع التجربة ان انا استخدم لون منهم يكون سوليد. لكن لو حبيت تعمل اللونين فيهم تدرج زي ما قلت لكم باكد مره ثانيه على اني اغير الانجل اللي موجود عندي. كمان نقدر نغير الشيب، وتعالوا نجرب كده. لما اعمله دايموند دلوقتي هنلاقي ان النقطه بتاعتي اصبحت شكلها زي الدايموند كده، مختلفه عن النقطه المستديره. كنترول زد تاني، روح تاني مره عند المود وبرضو اعمل بيت ماب، والمره دي استخدم بدل الدايموند الاليبس. هلاقي برضو الاليبس يعني بيضاوي، برضو النقطة شكلها بيتغير. طيب كنترول زد مرة تانية نجرب الخيار اللي بعد كده لاين. شوف اللاين مديني برضو ايه، ملمس تاني مختلف تماما، تكتشر مختلف تماما. وانا كمان احب كمصمم في مجال طباعة المنسوجات ان استخدم التكتشرز الموجودة دي حتى في التدرجات، مش لازم كل مرة تبقى هي التكتشر الموجودة النمطية او تكون هي الهاف تون النمطي اللي هو عبارة عن دواير. ممكن تستخدم انت الاشكال دي
في انك تطلع ابتكار جديد او شكل جديد من اشكال الهافت. كمل تاني نشوف مع بعض كده. عندي برضو هنا السكوير مربع، برضو يعمل لي تدرج من خلال مربعات. اللي بعديه الكروس، بيديني كروسات كده من خلالها بيديني التدرج بتاعي. شوف بقى انت ايه الشكل الملائم بالنسبة لك، شوف ايه انسب الاشياء تقدر تستخدمه زي ما احنا شايفين. دي كلها كانت خيارات اللي موجودة هنا في الانجل والشيب والفريكونسي. طب تعالوا نرجع ورا، وانا هنا هل ممكن استخدم خيار غير الهاف تون سكرين؟ ممكن. تعالوا نجرب كده 50% ريشولد. اوكي، ايه اللي حصل هنا دلوقتي؟ هو بقى بيديني ايه؟ تكتشر زي الاير براش كده، يعني تكتشر زي او شبه الاير براش. طبعا ده ما ادانيش تدرج بقى، ده اداني هنا بقعة، والبقعة دي منتهية بشكل شبه الاير براش كده. ده ممكن يكون لو انا غيرت التدرج كمان، يعني لو انا غيرته بدل ما هو كان من 80 مثلا ل 20، ممكن اخليه مثلا من 10 ل 20، ممكن يديني المساحة دي تمتد اكتر من كده شوية. هو تأثير موجود عندنا واحنا بنوريه لحضراتكم، ولو ملائم نقدر نستخدمه، لو غير ملائم خلاص ما تستخدموش. في كمان برضو عندي هنا الباترن دايزر، زي ما احنا شايفين برضو ادي تكتشر تاني مختلف. بس زي ما قلت لحضراتكم ناخد بالنا، وبأكد مرة تانية، اذا كان بعض التكتشر دوت دقيق جدا للغاية وما ينفعش يتنفذ في مجال طباعة المنسوجات، ارجوك ما تستخدموش. احنا بنتكلم فقط هنا انا لما هاجي ابدأ اعمل هافتون واتعلم ازاي اطبق الهافتون في مجال طباعة المنسوجات، لازم اي حاجة اعمل عليها تجربة، والتجربة دي اشوفها لحد النهاية، لحد ما تطبع كمان على عينة قماش، وابتدي اشوف النتيجة مرضية ولا غير مرضية. لو مش طالعة معايا كويس، طبعا في عوامل كتير زي ما قلت لحضراتكم، الشبكية، الافلام نفسها والكواليتي بتاعتها، الطريقة بتاعت الطباعة، ضغطة الراكل الطباعي، كمان نوع العجائن اللي انا بستخدمها واللزوجة بتاعتها، عوامل كتير جدا تخش في الموضوع ده. يبقى عشان كده زي ما بقول لحضراتكم لازم اي حاجة اعملها لازم اجربها حتى النهاية، ابص على العينة، اشوف العينة بتاعتي مرضية ام غير مرضية. لو مش مرضية طبعا يبقى احنا لازم نتراجع في اللي احنا عملناه ونستبدله بوسيلة تانية تكون افضل في النتيجة النهائية. نشوف كمان عندي هنا diffusion دايزر، مدي زي ما احنا شايفين تكتشر برضو كده، برضو هنا شكله كويس زي ما قلت لحضراتكم بالطريقة دي هو شكله كويس، لكن برضو انا النتيجة بتاعتي هتعتمد على الطباعة للعينة، وابتدي اقارنها واشوف الكواليتي بتاعتها جيدة ام لا. في عندي ايه تاني؟ عندي هنا خلاص هافتون سكرين احنا استغليناه قبل كده وشرحناه بالتفصيل. نتكلم بقى على الكاستم باترن، ده مهم جدا برضو، ان هو ممكن انا يكون عندي اي تكتشر او باترن موجود عندي واعمل بيه الهافتون بتاعنا. زي ما احنا شايفين نزل عندي ادي التكتشر بتاعي، نزل ملا المساحة بتاعتي. برضه هتختلف زي ما قلت لحضراتكم في التدرج اللي موجود عندي. ممكن استخدم باترن تانية تكون مناسبة. نجرب كده، يعني ادي كل مرة هيديني شكل مختلف. الاشكال دي اقدر استخدمها كمان في التصميم زي ما قلت لحضراتكم، او النتائج دي ممكن تكون مرضية بالنسبة لي، او تأثيرات تطلع معايا جيدة جدا وانا بشتغل في تصميم طباعة المنسوجات زي ما احنا شايفين كده. وطبعا حتى التدرج دوت اذا حسيت ان انت عايز تغمقه شوية او تفتحه شوية، احنا عارفين ان انا عندي هنا الاداة اللي اسمها دوج تول. دوج تول دي ممكن احنا نكبرها من حرف الدال لانها عبارة عن فرشة، او نصغرها من حرف الجيم، وبعدين نقدر نيجي هنا على التدرج دوت ونفتح شوية كده هنا بالطريقة دي، او ممكن كمان اصغر شوية كده وابتدي اشتغل هنا المساحة الداخلية بتاعتنا او بالطريقة دي. يبقى قدرت افتح شوية في ورقة الشجر بتاعتي. كمان اقدر استخدم البيرن تول عشان اغمق، اذا كنت حابب ان انا اغمق شوية مساحة معينة. انا طبعا ممكن اظبط اكتر من كده، لكن اعذروني طبعا انا بحاول اوري حضراتكم بس الفكرة سريعا كده. يعني لو فرضنا ان ده الشكل بتاعي، انا هدخل على المود مرة تانية بيت ماب، واستخدم من هنا مثلا وليكن الشبكية دي. شوف مثلا دي كانت عبارة عن ايه. طلعت عندي نتيجة زي ما قلت لحضراتكم. هل النتيجة دي مرضية او غير مرضية؟ طبعا دوت يرجع للمصمم نفسه. يبقى بكده احنا عرفنا ان انا اقدر استخدم البيت ماب معايا هنا، ممكن استخدم منها الهافتون دي اللي في العادة احنا بنستخدمها، وبعدين ابتدي احط مثلا هنا، اخلي مثلا الرقم ده 10، وهستخدم الراوند العادية واقول له اوكي.
ابتدى اداني التدريج اللي احنا شايفينه من خلال النقاط المستديرة اللي انا شايفها دي. طيب في حاجة مهمة جدا بقى كمان في الشكل ده، انك انت بتقدر تعمل الهافتون دوت على الفوتوشوب وبالطرق المختلفة والمتنوعة اللي احنا ذكرناها دي، لكن الشكل دوت هيبقى صعب ان انت تعمله على الإليستريتور. ايه المطلوب مني عشان اقدر انفذ دوت على الإليستريتور؟ بكل بساطة انا المفروض اني احدد المساحة بتاعتي من خلال وليكن مثلا اعمل سيلكت على اللون الاسود، اخده معايا كوبي مثلا. لكن عشان اعمل الكلام ده لازم ارجع اخلي الايمج بتاعتي مرة تانية جراي سكيل، ابتدي اشوف كده السيلكت بدأت تشتغل معايا ولا لا. كولر رينج انا هاخد عندي الاسود ده واعمل اوكي. خلاص دلوقتي بقى سيلكتد. ممكن اعمل منه لاير، اكريت منه لاير. هنا نقف هنا نعمل كنترول سي ونعمل هنا كنترول في، يبقى دي اللاير بتاعتي منفردة. لو اخدت اللاير دي حاولت افتحها على الإليستريتور، نفتح بس الإليستريتور الاول، نفتح ملف جديد على الإليستريتور اهو، وبعدين هروح على الفوتوشوب واخد اللاير دي ابتدي اسحبها، اروح هنا واحطها في الإليستريتور. طيب ايه اللي حصل عندي هنا؟ نزلت عندي كملف راستر جوه الفايل بتاعنا اللي المفروض انه فيكتور. هيظهر عندي هنا فوق التريس. انا كل اللي انا محتاجه اختار نوع التريس بتاعي انه يكون بلاك اند وايت. خلاص كده اصبح موجود عندي هو بلاك اند وايت. ظبط لي كمان الحواف اللي كانت مبكسله زي ما احنا شايفين. طيب تقدر تعمل هنا اكسباند. لما عملنا اكسباند ممكن كمان نعمل انجروب، ولما نعمل انجروب ممكن نمسك اللون الابيض لوحده، او في احتمال انك تستخدم دوت في تصميم تاني لو انت مثلا بدأت تغير اللون بالطريقة دي. وادي الهافتون بتاعي موجود هنا. طبعا ده كله ناخد بالنا انه لازم يكون مع بعضه في جروب مرة تانية. يبقى كده انا رسمت التدريج دوت بتاع ورقة الشجر بتاعتي. كمان اقدر برضو اعمل رسم للورقة دي تاني باستخدام البين تول، ده اذا حبيت تستخدمها في التصميم علشان تحط لون في الارضية تحت التدرج اللي انت عملته ده اهو. ادي اللون بتاعي، ممكن اعمل له ارينج سين تو باك. هتلاحظوا معايا طبعا ان في عندي اجزاء من الابيض لسه ما اتشالتش هنا، الجزء ده طبعا انت تقدر تشيلها. كمان انا اقدر اظبط الباس الخاص بورقة الشجر اللي انا رسمته باللون الاحمر ده، درجة الاحمر اللي احنا استخدمناها دي، بحيث ان هي تيجي على الحواف تماما بتاعة التدريج. او انا ممكن اساسا اخد من هناك من الفوتوشوب اعمل تراجع. هنا لو عملت اندو المساحة دي ممكن احددها، هي نفس المساحة ممكن احددها واخدها برضو اروح هناك في الإليستريتور مرة تانية. ادي المساحة اهي، ممكن برضو نعمل لها ايمج تريس بالبلاك اند وايت وناخد المساحة دي نركبها هنا بلون، ويمكن مساحة تانية، او ارجع تاني عند الفوتوشوب هنا وابدأ ارسم المساحة بالكامل، او اخد كل التحديد بتاعي هنا. انا خدت التحديد اهو كله مرة واحدة. ممكن اعمل له كمان فيل باللون الاسود، فيل باللون الاسود واخده كله زي ما هو الإليستريتور. وهنا اقدر اعمل له ايمج تريس تاني بلاك اند وايت. خلاص ادي الورقة بتاعتي. الورقة ديت اعمل لها اكسباند، وبعد كده اعمل كليك يمين عن جروب، وبعد كده كليك بره، كليك تاني هنا اشيل ده. خلاص اصبحت الورقة بتاعتي اهي. هستخدم لها اي لون انا عايزه اهو، وبعدين هاخد الهافتون بتاعي واحطه اهو، الاتنين راكبين على بعض تماما عشان تضمن ان كل شيء متطابق معاك مفيهوش اي مشكله. طبعا ده المفروض ان هو الرينج ويجي في الفرونت. شوف كده سنت تو باك. ادي الشكل بتاعي اللي انا هكلم عنه. ممكن بقى ده كله اشيله، خلاص انا مش عايز كل الحاجات دي. هو ده الشكل بتاعنا. تقدر طبعا تستخدمه بقى في التصميم، انك تستخدم الجروب بتاعنا دوت في التحريك، وبعد كده ممكن تعمل له طبعا ترانسفورم. ممكن نعمله مثلا روتيت، غير الزاوية هنا كده مثلا، عملت شكل تاني بطريقة تانية، ممكن نستخدمه في مكان تاني، وهكذا نقدر نغير الاشكال بتاعتنا. طبعا هو برضو ساب اللون اللي انا زودته، هنقدر نرجع تاني نعدل عليه ونعمل جروب ونشتغل عليه مظبوط. انا بس بحاول بسرعة كده لان موضوع الفيديو بتاعي هو ازاي بس تعمل الهافتون. انا وريت لحضراتكم بس بطريقة سريعة كده ازاي بس نظبط الهافتون ونعمله، وايه الاوبشن اللي متاح عندي اني استخدمه في الفوتوشوب والإليستريتور عشان نقدر نطلع التدرجات اللونية او الهافتون في مجال طباعة المنسوجات. اتمنى يكون الفيديو كان واضح وسهل عليكم والامر يكون بسيط، ولو في اي حد عنده اي استفسار انا موجود مع حضراتكم نقدر نرد عليه ان شاء الله.
وشكرا لكم وأتمنى لكم كل توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.